الو الو فيحاء، شلونك؟ لك ما اقدر انام، ما ادري شو بيا، يمكن بيا ارق. يطبك مرض، لا تنام. يعني دا اقول لك ما اقدر انام، يعني ليش تسوين هيك؟ اني اريد انام، بعدين اقول شعجب اليوم راجع من وقت للبيت، وين صاحباتك؟ صاحباتي؟ لا وحق هذا الله، وحق ما محلفتني، وحق ما ادري منو، والله غيرك ما اعرف. حرام يابا، حرام علي اذا حاكي واحدة قبلك. يعني بس فهميني شلون قدرتي تتخيلين هذا الموقف؟ يابا ان شاء الله الله يقرمعني تقرم على حاكي واحدة غيرك بحياتي هاي كلها. حرام ما عندي غيرك، بس انتي. خبالو ماماتي، روح نام. وتالي من هذا قلبك القاسي الذي لا يحس بي ولا يحس بجرح لداخل أعماقي. مع الأسف كلش، مع الأسف عليك يا فيحاء. راح أقفل التليفون لأن ما أريد بابا يزعل من عندي. شوفي أنا صوتي متشلبيك ولا 6000 مليون بنية يتمنوني عشان وياي على فيسبوك وعلى تانجا وعلى فايبر وعلى انستغرام وعلى واتساب، بس أنا متشلبيك حظي. قلبي هذا قلبي الأخضر قفل بس عليك، قفل والمفتاح بيدك يابا. قلبي قفل عليك والمفتاح يمك ما حد يقدر يفتحه. أو يابا الصبح من أشوفك راح أسولف وياك. بس لحظة فيحاء، فيحاء بس لحظة، لا تقطعين الخط والله تقطعين عمري والله، تشقيني شق والله ما قطع التليفون. فيحاء فيحاء راح اتخربط والله، والله ما تبقى براسي. بلا زعل، هسه أنا راح أسد الموبايل وتصبح على خير. تسدين الموبايل والله فضحك بالمنطقة، والله خلي الميشتري يتفرج عليك وصورك كلها انشرها. تسدي ذا مش خير، يلا شو والله تسدي، يلا شو سدي، يلا عليك شو سدي، يلا عليك يا ولي فيحاء يا ولي. لك ما تلقين احد يحبك مثلي فيحاء، فيحاء ما تلقين احد، ما تلقين مثل هذا القلب الحنون، ما ادري هذا، ما ادري القلب الحنون هذا ما تلقين مثله ابد، حصريا بس عندي اني والله. فيحاء اشوفك نجوم الظهر. فيحاء ما راح اقول لك، بس ما راح تلقين مثلي والله، ما راح تلقين مثلي والله، ما راح تلقين مثلي. روحي دوري بالسوق كله، لا لقيتي داعي عم انطيك ببلاش والله العظيم. شنو بعد؟ الله عليك. اهدى اهدى يا عيني، مو سوالفك ذني كلهن اعرفهن وسامعتهن. يلا باي. فيحاء فيحاء تصبحين على خير فيحاء.